والله يعطيكم العافية. هذا غدا على الطاير يا ولد. سريع سريع ها؟ ما شاء الله. قدرة كهربائية. هذا شلون راعي تريلات. يروح وقتنا كله هتسلوشة. نشف بس وناسة. هي وناسة، احنا لو ما وناسة ما طلعنا. اي والله. اما وناسة ما زلنا كله الدوري وناسة. اشهد. الله يبارك لكم ان شاء الله. ومعك الرجال، اعوذ بالله. من هو؟ طلوا. طلوا يا رجل كله خير يا رجل. خيبة؟ خير خير. خيبة هذه 100,000 كيلو عنه، ما تقرب له. والله اكبر، نسينا ما كلينا، الملكة كلها تقصف يا ابو سعدون. كان الحين اقصف بس خليني اقفل. يا حبيبي والله. جاكم القطار السريع. جاكي والله. جاك. البيئة البيئة. البيئة وراك يا مريض. حي الله. هذا ابو كامل. قبني دليله يا رجل. غير الدليله. يلا حيه. اول مرة ضبيت وبريد. اول مرة تصدق. هلا. هلا. ابو جابك مثل جاب البيئة. اي والله يخرعكم والله ياما فزت ناس، توهم قاموا ناس من الفيض، جيت ابي اسير عليهم، عرفت السيارة. هلا قاموا تقل في شيء، تقل قطوني. يلا حيه. الله يبتيه يا عمي. بلاك تحكك تزيني. لا نبي متحمس. يلا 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 متغدى تحرك يلا. يلا صدق؟ اي والله. يلا. معي بيبسي. نعم. نعم انا اقدر. ابو كاتب لهم حشار. يجون ناس يجلبها. يجلبها. وش تاكل يا فلان؟ حلوزي يا فلان. ها؟ والله هذه من الحلوة، ذوق بالحلا. صدق والله. اي والله. هذه من الاردن يا حبيبي. والله الاردن كل شيء عندهم حلو. اي والله. الاردن الشقيقة. بس العلبة هذه ابغاها. يا ولد ما هو متريح الشاص يا ولد. ما يرتاح. ها؟ العلبة هذه. شباب عرسان. هلا. العلبة هذه ابي ادسها معي. يا صريت. دسها دسها معك يا اي لا لا هذه طيبة، هذه مو نحط لها ملح خشن ولا نحط لها والله عاد ما شاء الله معك مكان واجد. فاضي فاضي. اي فاضي فاضي. شوف افتح الباب. ما طاح شيء والله معك عفوش يا رجل. لا ما طاح شيء اليوم عفوش. عاش عاش الكهربائية. طيبة طيبة. ابشر بها والله. عاش. هلا ابو عرسان. هلا. رجليك. بسم الله. عاش ابو كاتب. يا ولد شو فراش يا ولد هذا؟ طيب فراش. مضرب هذا. مضرب. اي الحاف هذا. نعم. هذا صوف. صوف. هو من ظهر عن عكس. ما شاء الله. ابي انام به يا رجل خلاص. خذه نام به. يا رجل انام على العيون. والله نعم. ايوه انام بالتلع. الله يسعدك. اي والله تراها مفرونه. لا لا ما ينام بها اعز منك يا الله يسلمك. الله يسلمك. تري ما اشوف انا. هلا بلال. هلا والله هلا بركك المطر. عينو عليك يا حبيبي. ما شاء الله. شوف الخير تبارك الله. اليوم الجمعة 16 فبراير شهر 8 احنا ميلادي يا 6 يا 7 ماني ماسك التاريخ. ما شاء الله. شوف الحلو الزيادة. الله يتبعنا ان شاء الله. شوف شوف هذيك مطر ترى. السحابة الأولى تعدت من قدامنا. هي تعدت من قدامنا نشوفها قبل ساعة. الله يجيب الخير. الله يجيب الخير. هذا وين رايح؟ ابو كاتب. وين يا ولد؟ روح روح. وين يا ولد؟ والله ورديني يا ابو سعدون. بسم الله. شو يقول الرجال؟ ها؟ شو يقول مصدرين؟ مصدرين ومودرين. مودرين ابو كاتب. مودر هو. لا يودر الصابر الله، ما تقولوا يودر. لا يودر تكفى. اي والله لا يودر. لا يعود يودر. رشد. لا لا تقول شيء. تراه مثل ايش رايك بالله؟ تراه مثل الارانب العايب دايم تلقاهم حول بعض. اي والله هذه عاد والله الله يعين اللي يطلعنا. اثنين خلاص كل واحد له وحده. اي صح. سويت اللي عليه. يلا امسك هذه. ما قصرت. امسك هذه. يلا كل واحد له وحده. اي كل واحد له. خذ الكبير. نعيد الحسبة نعيد الحسبة. يوم العافية ابو الاف. الله يعافيك يا حبيبي. هذا فقعنا من شوين ابو. اي والله. وداعه. خير وبركة يا رجل. عشانه ما شاء الله. عشانه. ما شاء الله. عشت. عيش بعد. تقاهوا تقاهوا يا شيخ. الراس اللي ما ابوه كيف حلال قطع. كل هلا يوفقك. ذباب. اسمه خالد. خالد قاعد يشبلها علي هذا. ناظر يسار يسار يسار. شوف ابو سعدون هنا، ابو سعدون يده كذا يناظر من ورا. انت سحبوك من التمثيل من غليص وجيت معنا. انا سحبوني من رجال غليص. ايوه كنا غازين على عرب. عاشوا اطول صح دار يا لي سعدها توي ما جاء. عاشوا يعيش. عشت ابو بدر حبيبي. طيب ابو ستر هذا ثاني كوب. اسمع عاطف ايش يقول؟ وش؟ هذا وشو؟ هذا لبن الدنيا. شو اللبن يا اجل؟ يا الله هذا من لذته يا يا ولد. رب لك الحمد والشكر. من لذته ها؟ اي والله. سكر يا رجل ما شاء الله. ما شاء الله الله يطرح عمرك. بدر وش هذه؟ هذه هديه طال عمرك. الحمد لله تستاهل الشيخ. زين الشيخ ها؟ الله يعطيك العافية. الشيخ هذا اليوم ايش جابه؟ قعود بدر قعود قعود. تدري ايش خايف منه بدر؟ تدري ايش خايف منه؟ الله يبارك لكم ان شاء الله. خفت حبسنا وعبر الحين. سلا هربت وش تبي؟ وهالتعب وهالدنيا. زره كاملة وهي دقيقة. خلينا نشوف. شوف كيف تضحك. يا قميله يا قميل. تقول ماسك لي ولاية انا بعد. يا حبيبي. موثق الزيادة موثقة. ترى ما عندها قهوة. ها؟ هلا الحين اجيب لها حلا. الله يحييك. السلام عليك. يعطيك العافية على ما جبتي. انا بقصيها بقصيها. الله يبارك. الف مبروك ما جاء. تبسم شوف تبتي يا رجال من الفرحة. ربه بعزك ان شاء الله. بعد روح الله يبارك بوليد. شوف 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 والله قبلتها منك. يا الله. قبلتها؟ قولي قولي يا علو. يا علو عافية. علو باقاتنا راحت كلها. قولي بعد عيني يا عيني. قولي نحط باذن ولده هذا. يا الله. مرة والله نايس. تفضل هالذكرى هذه. هذه هنا وين؟ يا اخي حط ورده على اذن الحوار. هي جاي. وين اكلته يا ابو كاتب؟ لا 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 اقول انتبهوا لي بس. يا الله. اصبر يا بعد عيني. هلا ابو صقر. هلا ابو سعدون. هلا ابو محيد. هلا شلونك؟ طيبين؟ شو الصدر حلوة؟ ما شاء الله والله ودي شلون طبينا عليك. والله قريبه الامور بس انا عاد انتم احنا نبي نتليكم عشان الفقع. يا اخي طايحين بالفقع هنا. لا والله انتم اللي طايحين بالفقع. لا والله يا خبير الفقع خالد. والله ما عنده ما يعرف غير الامغر. الخبير انا هنا. اسمع ما يعرف غير الامغر هو. الامغر خالد ما يتعدى ما يتعدى ما يتعدى ابد. اقول انا بشوف معك شيء ولا لا؟ ما في شيء. ها؟ في خبز بس. صدق اليوم احنا طلعتوا ما في خاشه مليانة شيء. ما في تونا والله. الله يرزقكم. لا لا الرسول لا تنسونا بالله. ابد ابد ابد. لا تنسونا يلا. ونعم ونعم. يلا نشوفكم على خير. يا هلا.